السلام عليكم. معاكم دكتور أيمن العلري من عيادة الدلتا البيطرية الإسكندرية. زي ما عودتكم أنا برضه هتكلم على حاجة مهمة جدا وسريعة في وقت بسيط، وهي احتباس البول. احتباس البول عند القطط الذكور منتشر جدا، خصوصا بنلاحظه في فترة الشتاء أكتر، لانه في الشتاء يمكن استهلاك الميه بيكون اقل شويه، فده بيسبب ظهور الاعراض بتاعه احتباس البول. ايه هو احتباس البول؟ ببساطه انه القط مش عارف يعمل اخراج للبول من المثانه. آه، طب انا كمربي هلاحظها ازاي؟ هلاقي القط بيروح الليتر بوكس او مكان الرمله، بيحاول يعمل عمليه تبول ومش عارف، وانت هتلاحظ ان هو بيئن او بيتألم بسبب هذا الموضوع، وتلاحظ ان هو بيروح ويجي اكتر من مره بيحاول انه يعمل تبول ومش عارف. طيب ايه السبب في الحاله دي؟ السبب بيكون هو يعني بيسموه بلوك، يعني حاجه مقفوله. ايه المقفوله جايه من ايه؟ ايه كلمه مقفوله؟ انه في حصوات او في التهاب شديد في المثانه او في مجرى البول. طيب انا برضو احب انوه عن حاجه مهمه جدا. عايز يعني افصل ما بين فكره الاحتباس البول والفشل الكلوي الحاد. ليه بقول الفشل الكلوي الحاد؟ لانه بتبقى فشل كلوي مؤقت، بيبقى لفتره معينه نتيجه ظروف التهاب في الكلى، ده بيسبب عدم تكون البول نفسه. يعني المثانه هنا في الحاله دي بتبقى فاضيه. يعني الفرق ما بين احتباس البول والفشل الكلوي ان الاحتباس البول في بول فعلا في المثانه بس مش عارف يخرجه، وحاله الفشل الكلوي ما فيش بول تكون اساسا بسبب انه الكليه ما بتشتغلش. الحقيقه مجرد انه حضرتك شفتوا هذه الاعراض، ارجو بسرعه ان انتوا تروحوا لطبيب تثقوا فيه ويكون عنده خبره كافيه انه يعرف يتعامل مع هذه الحاله، لانه لو سيبنا الحاله اكتر من 48 ساعه بدون اخراج للبول سواء كان احتباس او فشل، دي مشكله كبيره وبتسبب طبعا تسمم في الجسم، يعني وده بيأثر على بقيه الاعضاء التانيه زي القلب وزي الكلى والكبد وكده. فيعني ارجو انه نهتم بهذا الموضوع. ويعني انا سامع حد يقول لي طب هو ايه الاسباب اللي بتعمل كده؟ زي ما قلنا جزء من اسباب الالتهاب هو بكتيريا، في بؤره صديديه او بؤره بكتيريه في الجهاز البولي، او انه اسباب وراثيه واسباب بتبقى نوع من نقول خلل في الميتابوليزم او خلل في التمثيل الغذائي. فالاكل اللي بياكله القط اللي هو فيه بروتينات، ودي مهمه طبعا، بروتين مهم جدا، لكن في احيان انه الجسم ما بيعرفش يتعامل مع البروتينات بشكل جيد، فيبتدي يكون حصوات سواء جوه الكلى نفسها او سواء في مجرى البول. انا حبيت اتكلم عن الموضوع المهم ده جدا، وارجو من الكل انه يهتم وفي اقرب فرصه انه يروح للطبيب لو شاف هذه الاعراض. ولو في اي يعني استفسار او اي سؤال انا تحت امركم. شكرا.